هذا البرنامج بمساهمة ليوناردو ديكوراتيف بانت. عسلامتكم متابعي قناة تونس العقارية وبالأخص برنامج لمسات. اليوم باش نزوروا في حلقتنا فيلا دو او ديزاين واركيتكتور وديكوراسيون تري مودرن. مولاها ارتيستو ويهوى الفن، وهذا ظهر اول ما دخلنا من باب الفيلا. لقينا صالة واسعة فيها دو سالون ايدنتيك في الديزاين لكن محطوطين مفرقين وموش في نفس البوزيسيون. لي فوتاي لي كانابي من نفس نوعية القماش ونفس الالوان لكن فيهم ديغراداسيون دو كولور يوني من البيج للكراج. ستيلهم مودرن ا توندونس كلاسيك. جايين تحت حيط غوفوتي دو بيير اسبانيول دو كولور غريز وعلى طوله معلقين دي تابلو دو كولور فيف. في الكوم الصالة وقدام ان بتي بار فما بيانو دون غراند فالور زاد عطا ليسباس رونق وميزة. مازلنا نحوسوا في نفس الاسباس وفي جهة أخرى من الصالة نلقاو طاولة مستطيلة من لوح الزيتون الأصلي ودايرين بها كراسي مغلفين بالكوير الكري كونفور اي اوريجينال. ورا الطاولة فما ليفينغ اون بي في سي، كونتوار بلون، لي زيليمون اون نوار وفوقهم دي بتي تابلو كاري كادري اون بلون سيميتريك دو ستيل ابستري. وبعد بيت الفطور نلقاو الكويزين باراليل اون بي في سي بلون اي نوار فيها بارتي كويسون باراليل بدورها للبارتي ايفيي. البارتي ايفيي هي ليلو سنترال و en même temps تابل انتجري في وسط الكونتوار وين نلقاو دي تابوري اون اينوكس اي كوير بلون حستنا بالديسكريسيون اي نوتراليتي. En continuité مع الكويزين نلقاو salon en velours noir juste des fauteuils d'une place وتجمعهم تابي en laine blanche temps sur temps هي والسل. قدام الصالون حيط مغلف الكل en PVC noir ستيل كارو عطانا لاسبي اللي هو متكون من دي كازيي فيه شوميني ديجيتال انكاستري. في المرحلة هذه من زيارتنا للفيلا نلاحظوا اللي هي مرتكزة في الاركيتكتور نتاعها على ستيل لوفت والبيبان شبه منعدمين، لكن نلقاو كيما بيرو يستحق باش يكون عنده باب يحفظه وبهكا القارئ يحس بالراحة والهدوء وبلوس دانتيميتي. ننتقلوا للبروميي ايتاج المخصص للبارتي نوي. نطلعوا له بدروج من اعلى تيراز واحلاهم يعتمد على الشفافيه. درجتهم الباركي كيما ارضيه الفيلا والجاردوكر نتاعو من البلار الشفاف والفيكساسيون معتمده على بولونات من لينوكس غايه في التناسق والشفافيه. اول ما تعرضنا الشامبر بارون متوسطه المساحه اما بيان ايميناجي تري سامبل اي شيك. يتوسطها فرش تيت دو لي منه فيه الحيط اللي هو ورا الفرش ماتلاسي avec semi cuir gris mat. الدو كومود en bois noir انكاستري في الحيط وكيما نلاحظوا ماهمش سيميتري. اللانج المفروش فوق الفرش واللي كوسان زادوا اضافوا للشامبر اون جينيرال حيويه رغم انهم في نفس الطون كولور. توا ندخلوا للسال دو بان اخر تطور واخر صيحه. حيوتها وقاعتها رخام من ارقى انواع الرخام واضخمها. تعتمد في الاسبي جينيرال نتاعها على ترانسبارونس وكل ما استعمل فيها دو او ديزاين ايتيك وديجيتال كيما لي ميتيجور لي كوفيت تاكتيل اي لي دوشيت. بجنب السال دو بان فما لا بيوندوري صغيره في مساحتها لكنها تلبي حاجياتنا. بارتي ايفيي تحتها وفوقها ومقابلها دي بلاكار دو رونجمون. كملنا زيارتنا للفيلا من الداخل نشوفوها من برا ونشوفوا التيراس. واول حاجه نلاحظوها انه لي بورت فيناتر والشبابك فيهم دي ستار ريدو الكتريك دو او ديزاين اي بيرفكسيون اون نوار باش يعطيو بلوس دانتيميتي للانتيريور. التيراس فيه بيسين صغيره ممتده على مداخل ضيقه من الباركي وفاصله بين قاعدات سوا من الغوتان بلاستيفي سوا من الكوريون سبيسيال اكستيريور. وفيها ان بتي كوان وين نلقاو لي بتي بوف ان كوريون دايرين بالطاوله اللي هي بيدها شلال من الماء يصب في البيسين. من اخر مظهر توفر لنا احلى القاعدات واجملهم. وجود لي شوميني سبيسيال اكستيريور اضافوا للاسباس شالور في الشتاء باش ما نتحرموش من التمتع بالمناظر الطبيعيه والقعده جميله فيها بالاخص في الليل.
استنتجنا من زيارتنا لهالنوع من الفيلات غير اللي تعودنا عليها أن المهندس المعماري صحبة الديكوراتور تعدوا من مرحلة الإبداع لمرحلة البرفكسيون. تنوع المواد الخام المستعملة كما الأحجار في الحيوط، الباركيه في السول، والبلار في الجاتو كور، ولوح الزيتون الأصلي في الطويول والستاف، سامبل مع الدهينة لونيكولور في الأبيض، ووجود الإضاءة المعتمدة على السبوت، مع اختيار اثاث والكتروميناجي وميتيجور وارتيكل دو ديكور من اخر صيحه واخر ضخامه، اعطانا فيلا غايه في التطور والابداع والتناسق رغم البساطه في المنظر العام. وبهكا حلقتنا اليوم وفات. إن شاء الله في موعد قادم من برنامج لمسات، فكونوا أوفياء لقناة تونس العقارية، وإلى اللقاء.